Salam alaikum, معكم Mohamed Ibrahim, le fondateur de UlearnDev au Maroc. في هذه الفيديو غادي تكون une démonstration على type conversion في C#. على بركة الله أول حاجة أننا غادي نكري une variable غادي تكون de type byte. Donc le type هو byte و la variable غنسميها number وغادي نافيكتي ليها une valeur. La valeur غتكون هي 12 point virgule. Après غادي نحاولوا نديروا la conversion implicite. Donc غادي ندير هنايا une autre variable غادي نسميها غتكون دو تيب entier int وغادي نسميها count وغادي نافيكتي ليها لا فالور اللي كاينه عندي في لا فاريابل نمبر. هاد لوبيراسيون اللي درنا هنايا ما كاين فيها حتى شي مشكل لانها سي اون كونفيرسيون امبليسيت من ان انسامبل صغيره فيغ ان انسامبل كبيره من البايت الانتيجر. دونك غادي نحاولوا نافيشيو هنايا لو ريزولتا غادي نديرها وسط الكونسول دوت رايت لاين وهنايا لا فالور اللي غادي ندوز هي الكاونت اوتوماتيكمون غادي نلقاو فيها لا فالور اللي هي ديجا كاينه عندنا في نمبر. دونك غادي نكليكي على كونترول F5 et voilà le résultat هي 12. دونك ça marche très bien. دابا غادي نحاول انفيرسي هادشي اللي درت. هذا غادي يكون integer و لو دوزيام غادي يكون دو تيب بايت. لاحظوا معايا هنا شنو تعطيني اون ايرور و تيقول لي impossible de convertir implicitement le type int en byte. C'est-à-dire que خاصنا نديرو la conversion explicite لان دابا من ان انسامبل كبيره vers ان انسامبل صغيره. كتعرفوا بان البايت est inclus dans int. دونك حنا دابا درنا العكس. دونك حنا باش نديرو لا كونفيرسيون اكسبليسيت خاصنا نديرو الكاستين هنايا. دونك هنايا غادي ندير لو تيب اللي بغيت ندير ليه لا كونفيرسيون. بغيت ندير لا كونفيرسيون من انتيجر لبايت. دونك هنا خاصني ندير الكاستين بالبايت. دونك دابا ما بقى عندنا حتى شي ايرور. غادي نحاول نافيشي لو ريزولتا. غادي نكليكي على كونترول F5 et voilà le résultat, ça marche très bien. هنايا قلنا بانه طرا لينا بروبليم إلا كانت لا فالور اللي بغينا نديرو لها لا كونفيرسيون ديباس 255. مثلا إلا خديت هنايا اون كونسيديراسيون 300. هاد 300 اي دو تيب اونتي ما كاين حتى شي مشكل، ولكن حنا ملي تنبغيو نديرو هنا لا كونفيرسيون تتعرفوا بان البايت يمكن ليه سيبورتي لي فالور من 0 حتى 255. باغ كونط هنا عندنا 300. نورمالمون واش غادي يوقع؟ غايدير لينا لا كونفيرسيون ولكن غيسوبريمي quelques bits من هذيك لا فالور 300 لان 300 تتولي اون سيستيم بينير. فهاد لوكا هذا عندنا 4 اوكتي وهنايا غيكون عندي اوكتي واحد. دونك شوفوا معايا اش غادي يوقع. الوغ غادي نحاول نكليكي على كونترول F5 باش نشوفوا الريزولت ما غاديكونش 300. لاحظوا معايا غير 44. دونك هنايا ردوا البال الناس اللي تيديفلوبيو في لي بونك وفي لي اسيورونس ردوا البال هادشي ديال لا كونفيرسيون سورتو لا كونفيرسيون اكسبليسيت. دونك ملي تيطرا لكم بحال هذا البروبليم هذا ديال لا سوبريسيون ديال لي بيت ها نتوما تشوفوا معايا بان من 300 ولات عندنا غير 44. دونك ردوا البال مزيان لهذا الشيء هذا. هذه من جهه. مثلا غادي نشوفوا ان اوتر اكزامبل غيكون عندي هنايا ان فلوت. دونك نديرو هنايا فلوت. عندي ان نيميرو مثلا 30, donc point 4 0,4. دونك هذا سي ان فلوت. هنايا بغينا نديرو لي لا كونفيرسيون مثلا الانت. الوغ نورمالمون شنو غادي يوقع؟ هنايا عندي ان فلوت ان نومبر ريال بغينا نردوه ان اونتي. دونك نورمالمون لا لوجيك تقول لنا بانه غياخذ لا بارتي اونتيير. حنا نشوفوا واش غادي ياخذ لا بارتي اونتيير او لا. دونك هذه سي اون كونفيرسيون explicite لان من الفلوت اللي هي كبيره vers الانتيي او الانتيجر اللي هي صغيره. دونك غادي نكليكي على كونترول F5 ونشوفوا الريزولت. لاحظوا معايا هنا تياخذ لا بارتي اونتيير ديال هذا لو نيميرو اللي هو 30.04. سي بون. دونك ردوا البال هادشي هذا مزيان. غادي نحاول نسوبريمي هادشي كامل وندير اون اوتر شوز هو اننا غادي نحاولوا مانيبيوليو لي تيب نون كومباتيبل. مثلا غادي نكريي هنايا ان string نسمي لا فاريابل star. اوكي دونك وهنايا غادي ندير اون شين دو كاركتير اللي فيها 1 2 3 بوين فيرغول. هاد 1 2 3 بغيت نكونفيرتيها لان بايت او لان string. نديرو مثلا البايت
byte number. هنا نورمالمون خاصنا نديرو لا كونفيرسيون. غادي ندير الاكسبليسيت كونفيرشن، دونك غادي ندير هنايا، غادي ندير هنا بايت، وهنايا غادي ندير لو نون ديال لا فاريابل، لا فاريابل ديالي نمبر. الا حطيت لا سور اش تيقول لي impossible de convertir le type string en byte. سي نورمال لانه ما يمكن ليناش نكونفيرتيو اون شين دو كاركتير ان بايت او ان سترينغ او ان فلوت. هذه علاش تنسميوها حنا non compatible conversion. دونك باش نحلو هذا البروبليم هذا، هنايا غادي نستعملو لا كلاس convert. دونك غادي ندير convert، ووسط هاد convert عندي مثلا بزاف ديال لي ميثود اللي كنا تكلمنا عليهم هما هادو. مثلا غادي ندير to int 32 اوكي، وهنايا غادي ندوز ليها كون فالور لا فاريابل ديالنا اللي هي الاس تي ار. هنايا تعطيني اون ايرور لان لو تيب ديال نمبر هو البايت، دونك انا ما غاديش ندير ليه تو انت او ندير ليه تو بايت او نبدل هنايا لو تيب ديال هاد لا فاريابل، غادي ندير انت. دونك دابا ما كاين عندي حتى شي مشكل. نحاولوا نافيشيو الريزولت اللي هو غادي يكون فيها لا كلاس كونسول وفيها الرايت لاين اللي هي سي اون ميثود ستاتيك. دونك هنا غادي ندوز نمبر ونشوفوا الريزولت بوين فيرغول. كونترول اف 5 بوغ افيشي هيا 1 2 3 او لا 123. دونك دار لينا لا كونفيرسيون. لاحظوا معايا دابا الا درت مثلا ان نيميرو كبير مثلا 1232 وهنايا بلاصه ما ندير الانت درت البايت، وهنايا بيان سور ما غاديش ندير تو انت 32 غادي ندير تو بايت. شوفوا معايا اش يوقع. نورمالمون راه اي لوجيك اننا نكونفيرتيو هاد لو نيميرو هذا اللي كاين هنايا اللي هو سترينغ فير بايت، لان كاع الا كونفيرتيناه ما غاديش يقدر يعطيه البايت لان البايت حدو 255، هنا راه 1232. هنا غادي يجينيري لينا اون اكسبسيون. لاحظوا معايا ملي غادي نكليكي على كونترول اف 5 فوالا، لاحظوا معايا اش يقول لي exception non gérée, system overflow exception. La valeur était trop grande ou trop petite pour un octet non signé. اوكي، هنا تكراشات لينا لابليكاسيون ديالنا او لا تبلوكات لينا، دونك نورمالمون ما خاصش لابليكاسيون ديالنا يكون فيها هاد البروبليم هادو. هنا علاش خاصنا ضروري ما نجيريو اولا نهاندليو الاكسبشن ديالنا فيا تراي كاتش. دونك هنايا في سي شارب كاين عندي لا بوسيبيليتي اننا نجيريو لي زيكسيبسيون فيا تراي. تابيو تراي وتكليكيو على تابولاسيون، وهنايا غادي يجينيري لينا تراي كاتش. هاد لو كود هذا اللي بغيت ندير ليه نجيري ليكسبسيون ديالو يسوفي انني ناخدو ونديرو وسط تراي اوكي. وهنايا بالنسبه للكاتش غادي نحيد ترو من بعد نشوفو كيفاش يمكن لينا نستعملوها. باغ كونط دابا غادي نحاول نافيشي غير ان كونسول لوغ رايت لاين ان ميساج، نقول ليه مثلا this number could not be converted to a byte type point virgule. Alors d'abord غنمشيو نديرو ديبوغاج ومن بعد اكزيكوتيو لو بروغرام ديالنا. كليكيو على F5 فوالا، ودابا ولا تيجيري لينا l'exception. This number could not be converted to a byte type. Donc entrée. Ça marche très bien la gestion des exceptions en C#. دابا نحاولوا نديرو ان كود اللي هو ما يكونش فيه شي ايرور. مثلا هنايا من كونفيرتي هاد لاشين اللي هي ترو وبغيت نردها بويليان، دونك يسوفي ندير تو بويليان وهنايا البايت غادي نحيدوها نديرو بول، اولا تو سامبلومون كما قلنا باش يكون عندنا لي تيب اوتوماتيك يسوفي انني ندير فار. الا حطيت لا سوري اوتوماتيكمون لاحظوا معايا تيردها لينا بويليان، علاش؟ لانه تي كونفيرتي لا فاريابل اون بويليان، دونك ما كاين حتى شي مشكل. دابا بويسكو عندنا هادشي هذا سا مارش تري بيان، نورمالمون غادي تيكزيكوتا تراي وما غاديش تيكزيكوتا الكاتش. غادي نكليكي على كونترول اف 5 فوالا ترو، ها هو سا مارش تري بيان، تي افيشي ليا لو كونتوني ديال لا فاريابل اس تي ار من بعد بيان سور ما تيدير ليها لا كونفيرسيون. نتمنى تكونوا فهمتوا واستوعبتوا مزيان هذا الدرس اللي كان على لا كونفيرسيون اون سي شارب. ان شاء الله في الدرس المقبل غادي نتعرفوا على لي زوبيراتور ومن بعد غادي نشوفوا كومون اون بو جيري لي كومونتير اون سي شارب. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.